السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، ففي آخر حياة النبي صلى الله عليه وسلم جاءته رسالة من اليمامة مكتوب فيها: من مسيلمة رسول اليمامة إلى محمد رسول العرب. أما بعد، فلنا نصف الأرض ولقريش نصفها، ولكن قريشا قوما يعتدون. فأرسل له النبي صلى الله عليه وسلم رسالة عاجلة فحواها: من محمد رسول الله إلى مسيلمة الكذاب. أما بعد، فإن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. واليوم تنشوف بعض المتهافتين وبعض السفهاء تدبزوا على حدود وهمية وضعها الغرب، وضعها المستعمر باش يفرق بيننا وبين خوتنا وباش يفرق البلاد الإسلامية وما نتحدوش. هما اتحدوا فسموا الاتحاد الأوروبي، الولايات المتحدة الأمريكية، الاتحاد السوفيتي. والمسلمين تجده تيقرا في la fac وعنده عقل وتكتب منشورات ما شاء الله هادفة بعض الأحيان، لكن يزلق في هذا المزلق بعض الأحيان وتكتب لك حنا طلقونا على الجزائر وتفرجوا فيهم، ما الجزائر يهود. فهذا ليس بينه وبين الجزائر فقط، بل حتى بين مصر والسودان. جميع البلدان الإسلامية تحطوا فيها مشاكل. مصر والسودان فرقوهم ودار لهم مشكل في النيل، فديما مدبزين على النيل، ما عمرهم ما يتحدوا، ما عمرهم ما تولي بينهم اخوه، ما عمرهم ما تولي بينهم العلاقات التجارية ولا يعاونوا بعضياتهم، ولاو عديان بحال احنا خارجين من واحد البطن وهو بطن الاسلام، ومع ذلك بحال احنا يهود بيناتنا، ولا بحال احنا ما عرفت شنو. بعض البلدان فرقوها بالطائفيه، لا هادو خوارج، لا هادو داعش، لا هادو هادي، لا هادو هادي. فالانسان ولا الطائفية هذه راه ماشي اولا ندبزوا عليها مقارنة مع فلسطين اللي خاصنا نقضوا. حنا خاصنا نتحدوا، واخا كانوا هادو مخالفين لينا، حنا تجمعنا الله رب واحد، تجمعنا قران واحد، قبله واحدة، نبي واحد، بزاف الحوايج تجمعنا فيهم. علاش نتحد انا مع امريكا ولا مع يهودي باش نحارب واحد نجتمع معايا في هاد الربعه د الحوايج؟ علاش ما نخدم عقلي؟ علاش مثلا المغاربة دابا مدابزين مع الجزائر على قبل قطعه ديال الارض، على قبل الحدود؟ حنا ديك الصحراء اصلا خداوهم ولا خديناها حنا، راه ما شيطينا فيها والو. حنا الشعب راه الحكومة مدابزين بيناتهم على مصالح شخصية، راه ما كيدبزوش عليك انت باش تكون انت ديما ناشط، انت تكون زاهي وتكون انت ديما فرحان وديما. علاش كنربحوا السيئات ركات؟ علاش كنسبوا مسلمين بحالنا؟ نقول لي الجزائريين كلاب ولا يسبونا حنا مغاربة عندهم الدعاره نسبوهم حنا، انتم عندكم الفقر، انتم. علاش ما نكبروا العقول ديالنا؟ علاش راه المستعمر فاش دخل البلاد ديال الاسلام وهو في موطن قوة، هو واعر علينا، راه ما خرج وخلانا هكا، ما يمكنش ما يقبلش العقل هذه بانه هو في موطن قوة ويخرج ويخلي لك الارض هكا، يقول لك يلاه صافي انا سمحت لكم يلاه الارض ديالكم. لا، زرع مشاكل بيننا وبينهم باش ديما نرجعوا ليه، يكون هو بحال بابا ماما، رجعوا نرضعوا منه بحال جوج دراري صغار دابزو كيرجعوا لباهم باش يحكم بيناتهم، با راه دالي شكلاطه، با راه دالي هذه، ولا جوج تلاميذ يرجعوا للاستاذ ديالهم راه دالي خبزي، راه دالي هذه. بحال هكا داروا لينا، وحنا ما تنخدموش العقول ديالنا، حنا تتحركنا دوك الشعارات الخاويه، دوك الهتافات ديال العاطفة، لا راه حنا واعرين المغاربة جدود ديالنا، وهما حتى هما تيقولوا حنا بلد المليون شهيد، اطلقونا على المغاربة وتفرجوا فيهم. حنا تنقول لهم تعقلوا في حرب الرمال، راه عار علينا ندبزوا، حنا مسلمين بيناتنا عار، والله لا عار. شوفوا هما اتحدوا بيناتهم وحنا كندبزوا بيناتنا. هذه رسالة للشباب بحالي اللي باقي عقلهم، اللي كنتمناو منهم في المستقبل هما اللي غادي يكونوا، واحد فينا يكون وزير، واحد فينا غادي يكون طبيب، واحد فينا غادي يكون في الاعلام. حنا دابا باقي تنقراو، ولكن من هنا لواحد 20 عام ولا 10 سنين راه حنا هذوك الشراف يمشيو بحالاتهم، حنا غادي نبلاصيو بيناتهم، نتبلاصاو بلاصتهم، ما نكونوش بحالهم، بينا نرتقيو شوية، بينا نغيروا هذا الملل، هذا الذل اللي صاب الامة الاسلامية. ملينا من هاد التفرقة هذه، ملينا منها. فاش خرجوا خلاو حدود بيناتنا وفرقوا الدول الاسلامية كلها، وهذا الشيء هو اللي تيأثر على الدين ديالنا بحد ذاته، الدين تيأثروا عليه. ما نتحدوش باش نقدروا المسلمين ديالنا خوتنا في فلسطين تيضطهدوا، في افريقيا الوسطى، في بورما، في اي بلاصة المسلمين تيضطهدوا، وكل واحد تيقول الحمد لله انا ما جاوش المغاربة، ما جاو لناش حنا. الجزائر تيقولوا حنا الحمد لله ما عندناش حرب، ما عندناش. شكون اللي بينقذ فلسطين؟ شكون اللي بينقذ بورما؟ شكون اللي بينقذ سوريا الان؟ شي كون كانت الدولة العثمانية ما غاديش تكون هادشي في سوريا دابا. واحد يا خير الله يركبي، المسلمين حلوا الباب الجهاد، يدوزوا من الجزائر، يدوزوا من اي بلاصة ويتجمعوا ويفتكوا بداك المجرم بشار الاسد، يفتكوا بروسيا، يفتكوا بكاع دوك المساقط الودين تاع ما كانت تتحرك ديك الساعة فاش كانت الدولة العثمانية. ولكن فاش فرقونا داروا فينا ما بغا، فرق تسد، ولا هما تيتحكموا فيك، كيجيو يقتلوك، يدوا لك اللي بغاو، يديروا لك دوك اللي حداك ما يقدرش يهضر. علاش؟ حيتاش يقول ماشي حنا بوحدنا، وهي راه غير حدود وهمية. حنا راه كنا ارض وحده بكري، راه كانت خلافه واحدة. حتى المغرب بوحدو اللي ما كان داخل كان عنده ولاية، كانت شاده نص الجزائر وكانت شاده موريتانيا وكانت شاده الاندلس الفوق، وكذلك الدولة العثمانية كانت شاده. ومع ذلك شوف كانت حدود بين المسلمين، بين المغاربة وبين الدولة العثمانية، ومع ذلك كانوا كيتعاونوا، كانوا كيتحدوا، مضيق جبل طارق كيدوزوا منه كيخرجوا منه، والمبادلات التجارية وكذا الى غير ذلك. كان داكشي محلول وبنادم ناشط وزاهي وناصرين الدين. ودابا اللي خاصنا حنا ننصروا الدين، ولينا كنتسناو حنا هما ينصرونا، هما اللي يحلوا لنا المشاكل ديالنا. زينا بانكيمون لا بوكيمون لا سميتو، قال لي واحد كاع ما حل عيني باش يحل لنا مشكل ديال الصحراء. صدق والله، حنا ولينا كنعيطوا لهم يحلوا المشاكل ديالنا. هادشي ما كانش بكري. فآلمني وآلم كل حر سؤال الدهر أين المسلمون، ترى هل يرجع الماضي فإني أذوب لذلك الماضي حنينا، دعوني من أمان كاذبات فلم أجد المنى إلا ظنونا، وهاتوا لي من الإيمان نورا وقووا بين جنبي اليقين، أمد يدي فأنتزع الرواسي وأبني المجد مؤتلفا مكينا. الصحراء ديال الله سبحانه وتعالى والأرض كلها لله سبحانه وتعالى يورثها من يشاء من عباده. حنا خلفاء ديال الله في الأرض، وراه ما عندناش بحال شي واحد في القنطرة، ما عندناش نسكن، ما عندناش ندومو هنا، حنا راه دايزين، حنا راه دايزين من هنا. فالإنسان يحسن العمل ديالو ويقوي بينه وبين الله سبحانه وتعالى، ويعرف بأن راه الجزائر خوتنا وجميع العالم الإسلامي خوتنا، ولو اختلفنا في بعض الأشياء ولكن تنبقاو خوت، ما يفرقنا العدو. ونتمنى من الله سبحانه وتعالى توصل الرسالة وينتشر الفكر ديال السلام والأخوة والمودة بين المسلمين، ونحيدوا ديك العصبية والجاهلية ودوك الشعارات ودوك الصفحات اللي كيشثروا فتنة. راه همهم يرجم، راه همهم غير الجيش وسميتو داكشي، راه ما كاينش شي حاجة، راه في الواقع راه والو. تلقى كاع ما تيصلي ما والو وتيقول لك حنا نصروا بلادنا والوطنيه، ولا نصر غير راسك، نقدر راسك من النار، نقدر راسك، دير هذاك الشيء اللي قال لك الله سبحانه وتعالى. فالسلام عليكم ورحمة الله، عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.